شنو الطبق الرئيسي اللي ما يخلى بيتكم منه في رمضان؟ ورق عنب. ورق عنب، okay. زين، شنو احسن طبق تعرفين تسوينه؟ صراحة ما اعرف اطبخ صراحة. صدق ولا شيء؟ بس يمكن اعرف اسوي حلو مثلا. okay. حلو. تشريبه، صدق ما اقدر، لازم. هذا الطبق الاساسي. ضروري، يا ويلهم بعد. خلينا نقول تشريبه. تشريبه، زين. او لا، القطايف. قطايف. قطايف. شنو الطبق الاساسي اللي ما يخلى البيت منه برمضان؟ اللي قاعدة مع مسلسلات ورامز. الطبق. الطبق. الشوربة وسمبوسة، كباب، هذه أشياء أساسية. زين، شنو أكثر شيء تعرفين تطبخينه عزل؟ باستا. باستا بس هذا؟ بس. والله المكبوس. مكبوس. اي والله. دياي ولا لحم؟ دياي. دياي. اي والله غو. انزين، انت تعرف تطبخ؟ والله طقطق يعني. اي والله. تعرف شيء؟ اعرف اسوي خفايف. مثلا؟ بس عيش. مكبوس دياي طبعا. مكبوس دياي اكيد. احسن شيء تعرفين تطبخينه؟ اندومي. اندومي؟ احب القطايف. قطايف، okay. تعرف تطبخ؟ والله لا، بس اخوي يعرف يطبخ معاي. اي، اكل تشريبه. تشريبه. مكبوس لحم. الاشياء هذه، لقيمات. تعرف تطبخ؟ اي طبعا، هذا السر. طباخ ماهر. قبوط. القبوط. ومكبوس دياي اكيد. اكيد. اللقيمات. لقيمات، okay. شنو احسن شيء تعرفين تسوينه بيدك؟ للامانة ولا شيء. بس ممكن يعني كذي فناتق رمضان، اي قهوة شاي. مكبوس دياي. دياي من ايدك ولا من ايد الوالدة؟ لا، من ايد الوالدة. انزين، وانتي؟ انا اعرف اطبخ. ها، شنو؟ اعرف يعني مشابيس، اعرف وايد اشياء والله. حلو. اي. خوش. ممتاز. والله خوش، عندنا بنات صنعة كاهم. اعتقد تشريبه. تشريبه لازم. ومن ايدك؟ بيتزا. بيتزا، اها. في شيء بعد؟ والله ال sweet. سمك. عشان صاحبي، عشان يدري اني ابي سمك وكذي. احسك تعرف تطبخ. انا؟ أي. والله شوف، كنت شيف. أي. بس حاليا لا، اعتزلت. أي.